نعطيها الإخوان، نعطيه للراس. اش نهضر لكم، انا نقدر نضرب هذا الطائر الزوين اللي كيجي عندي وانا كنحرث. لا ما نقدرش، هذا هو الونيس ديالنا في الحرث باش نضربو. وهذا ناضي شنو كياكل؟ كياكل دود الارض اللي كيطلع و... وكياكل العقارب، كياكل كلشي. دابا غنبارطاجي واحد الفيديو وهو كياكل العقرب. السلام عليكم.